سيجا. عجبتني باش نعاودها. سيجا. نينتندو. هلو ماريو. منحبش ياباني. Hello, it's me, مالو ماريو. اليوم باش نعمل لكم فيديو let's play Sonic the Hedgehog او لعبة سونيك على الميجا درايف او سيجا جينيسيس. باش نقوم let's play، يعني هي نلعب باش نكملها في 6 فيديوهات ان شاء الله. كل فيديو نعمل فيه zone. And here we go! سيجا. مش عاجبكم في هذا الساعة. لاحظتوش عندي ال banners على اليمين وعلى اليسار هكا. نحاول نكون qualité سمحة برشا، وحيد تمرجوا المرة اللي فاتت خاطر qualité مشومة. منطولش عليكم ونبداو الفيديو. اليوم باش تكون عن Green Hill Zone Act 1. ما فماش كان سوبر ماريو بروس الأغنية باهية، فما هادي زادا. سونيك الأغنيات نتاعو معروفين من اللي تصنعها حتى من بعد، زيكم juste تلعبهم وتكتشفوا. وبالنسبة لسونيك مش يعني كي ماريو تنقز juste في اللعبة الأولى ما يجمش يدور، كان ينقز كان هكا يمشي شوية بعد نزل باش يدور. هكا ال rings لما دا ال rings يتضرب يتحاولو. فما هوني ناخدو shield. استناي باش نمشيو نعملو ايه looping. فلوس rings عشان نغلط، coins و rings وفلوس وهم. لازمك توصل للاخر. خفيف الحياة. والاخر لازمك تنحي الدورة دكتور روبوتنيك. وقت عندك لما 50 rings تمشي special stage. Sound of money. Special stages. به لحظة، أولا سجل. هم 6 وحيد، خاطر فما هو المفروض 7 Chaos Emerald، لما دوبلي ما بداو 6. باش نبدا نسجل ونوريكم المقطع الصحيح، معناتها ما غير fails. ثاني هنيا لازميش نمس الجول. لا لا فما هذا من bouton كل حاجة اش تعمل اللي تلصق فيها هيك ال air تقلب ال rotation. يعني استنى هيك تدز، وفما هيك up و down. استنى جملوني. لا ايوه لا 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 ايوه هيك عليه قلت لكم لازم يسيف، محبش نضيع الفرص. لا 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 لازم فيها برشا صبر. شيت ضيعتها. يا القروصة تخلص عليها. قولوا لي في ال commentaire لعبتوش لحقتوش تلعبوا سونيك على ال console originale، اش تعرفوا على سونيك؟ مثلا انا اول مره ما عرفته في الانيم، يعني سبيس تون سونيك ساتان، الناس الكل حضرنا عليه مفروض كيما حضرنا على ماريو. لا عاد. اها، رد بالي لازم نمسهم برشا مرات باش يتنحاو. اختروز اوكي، قريب ناخذ ال chaos. Non non non، متحش متحش متحش، باش نطيح. Non لا لا، انا نحاول في محاولتي الثالثة ناخذوا ال وما ما عندهمش أهمية كبيرة، مش كيما من بعد تولي Super Sonic. لا ما انت اوب هنا Chaos Emeralds juste تاخذهم، نعرفش عليه عاملينهم. لا عاد انا مانيش نبولد راهو جيت. سونيك يقول لك يجري برشا، اما تشوفوا ساعات تحسوا يمشي بالسياس في عقل. بوز يالي هيا استنى كيفاش نمشيك، نرجع. كيف سمينا قاعد نجري. استنى زيدي كاملين صعيب، السرعة متاعو ماهيش حاجة كبيرة، من بعد ممكن تتحسن. والحاجة الباهية في اللعبة هذي انك وحدك كان سونيك، ما عندكش هكا الاخر تيلز تبقى تعرفوا عليه في فيديو اخر. عنده في عوض ال power star هوني فما stars mini star. نستحفظ بال rings. لا لا لا، ارجع ارجع ارجع، فين نمشي؟ اوه ان شاء الله مشيت عليه. موين تو هذا الثاني. استنى لازمك تعرف من فين تمشي وتاخذ ال rings، خاطر ال rings يعاونو. ايوه من هوني، نقام لي السهم نجي من هوني. لا يجا سجل. ايوه هات كيف سمعت الصفرة. ايوه هكا يجي. لا فماش برشا. ايوه تو مريقل عندك مطعم. اوب He's mine. دور act 3. والله نتذكر سونيك وقت في الفرنسي، يعني وقت نقراو فرنسية، ولا في ال mathématiques، يجي الاستاذ يقولنا نمشيو نخدمو ال act اسمه activité 3 مثلا هكايا في الكتاب، وانا نتذكر سونيك. يا sucks. هاها. تويكا باش يجينا ال boss اللي هو ايجمان، دكتور روبوتنيك. بعد ايجمان حكاية اخرى. إجا فم بوين بوين. Spikes here. Really? اجيو قاعد. هرب. اوه لا لا لا، ايش هون؟ ايه وينو روبوتنيك؟ اهو تو روبوتنيك اي جاي. شي خطك اليوم؟ كرة الدرجح سكية ياسر سيدك هذا دكتور ايجما روبوتنيك. اساس انه ذكي برشا كيما اينشتاين وكذا. الخطط نتاعو باش يقضي على سونيك كيما تشوفوا تو، برشا سلبيات. هذا كرة تدرجح حاب يقتني بها. مش كان هنا مازال برشا خطط باش نضحكوا عليها من بعد. اسيدك اي والله قتل فيها. حتى انا كنت تبولد ارعد فمش rings ده سجل. okay اش تحتو تنجم تضربه قبل ما يهبط الكرة. تضربه هكا تجوني. استنى تضرب. هو طبيعي جدا اني نخسر معناتها خاطر الالعاب متاع قبل اصعب وحيد، مش مقارنة تاع تو. كل ضربتين checkpoint هكا ويعاونك tutorials. Press A button to jump يعاود لك final boss and we defeated Robotnik. ديما نقولوا ايجمان خاطر سونيك ديما يتبولد عليه في سونيك ادفانتر دي اكس، يتبولد عليه يقولوا دكتور ايجمان خاطر يشبه العظمة. حسيلو كملنا ننقذ الفليكيز. And that's for our video today. إن شاء الله عجبكم. Like, comment and subscribe. كان عندكم أي حاجة تحبوا تقولوها ما قولوها في comment ولا في شو اسمه message privé. ديما نصغي إليكم ال fans. حسيلو تميم ماريو. See you next time.